بصوا يا جماعه، كنت منزل سكرين امبارح كده للرحله دي اهي. رحله 4 كيلو، المفروض كانت 3 كيلو كمان بس مش مهم. كانت ب 100 جنيه، اتفوضت على 100 جنيه مع العميل، طبعا ارباحي 88 جنيه. ناس قالت لي الرحله دي فيك، ناس قالت لي الرحله دي انت اصلا ما عملتهاش، ده هي اللوكيشن غلط، تلاقيها دخلت في 10 كيلو ولا حاجه. ناس بتقول لي ايوه علشان انت شغال في الهرم وفيصل، ده الاجابه الصحيحه. وفي رحله على فكره شبهها كنت عاملها في دي تقريبا، راحت فين؟ كانت دي، بس دي كانت وقتها طويل شويه، خدت معايا تلت ساعه، 4 كيلو ب 80 جنيه. فانا لاحظت ان في حاجه الناس مش فاهماها، ان انت الاماكن مثلا الزحمه او الاماكن مثلا اللي فيها عشوائيات وفيها تكاتك ووجع قلب بتعرف تاخد سعر كيلو متر عالي، لان العميل هو ساعتها اللي محتاجك اكتر ما انت محتاجه. انزل اشتغل هنا ساعات في الهرم وفيصل، اللقطات دي على فكره في احسن منها بكتير، فلكن انت بقى ايه، عايز حد يستحمل بقى انت ومقدرتك. يعني انا اخري 3 4 مشاوير من دول وبتعب، بقول يا جماعه ايه، طلعوني من هنا واشوف اي حد واخده واطلع بيه الدائري، عكس الاماكن المفتوحه والفاضيه. يعني انا لاحظت بقى مؤخرا ان الناس كلها بدات تتجه انها تشتغل في القاهره الجديده واكتوبر والاماكن بقى والشيخ زايد، والكلام ده كويس وحلو ومفيش مشكله. وانت برضه بتكسب وقت، المشوار اللي هو بياخد معايا تلت ساعه ده انت ممكن تاخده هناك في 5 دقائق. مش دايما هتعرف تتفاوض احسن، طبعا هتلاقي انت واقف وقدامك 13 14 عربيه. لو برنامج فيه تفاوض هتزهق، هتبص تلاقي بقى اسعار غريبه بتشوفها، 50 عربيه نطالك في المشوار اللي انت داخل تتفاوض فيه، فالتفاوض هيبقى اصعب. بدل ما انت خدت لك بقى رحله 4 كيلو ب 100 جنيه، هتلاقي ال 100 جنيه دي جايه لك رحله 20 كيلو ولا 22 كيلو. قدامك غير حلين، يا اما تعمل زي ابو سريع الخطيف وتاخد اي حاجه باي سعر وانت الخسران، يا اما هتستنى وتصبر. ولو فاكر ان الصيد هو اللي بيعلم الصبر تبقى غلطان، برنامج اندرايف هيعلمك الصبر اكتر منه. نصيبك بقى تستنى نص ساعه، تستنى ساعه، يا اما تفتح برنامج، يا اما بقى حل تالت تفتح برنامج تاني. هتلاقي برضو الاسعار مش قد كده، ولكن هتقول ايه يعني، خدتها ايه من غير وجع قلب. اوقات الاماكن المفتوحه دي بيكون فيها شغل وشغل كويس، وبتاخد بقى مشاوير باسعار كويسه وفي وقت قصير كمان. يعني مش بس ان انا هاخد سعر كيلومتر عالي، لا ده انا هخلص المشوار اللي زي ما قلت لك تلت ساعه اخلصه في 5 دقائق 10 دقائق. بص الرحله دي خدتها قبل كده في مره، والله العظيم ما اتفاوضت عليها، والله العميل كان حاطط 200 جنيه من نفسه كده. فانا طبعا حاطط 200 جنيه في 7 كيلو في 11 دقيقه، مش هقف اتفاوض معاه، اقبل على طول. بص كنت دخلت خدته من الفندق ده، انا الفندق ده كان اول مره في حياتي ادخله، فندق قبل دخل طريق السويس كده يمين، واخد بالك، دخلت جبته وديته على جوجل طريق السويس. يعني مشوار على طول 10 دقايق، خدت فيهم 200 جنيه 7 كيلو. مش الحاجات دي بقى ايه، فلاتات كده كل فين وفين بتجيلك، مش على طول. بقى لو في خروج مول، خروج ماتش، خروج حفله، في خروج في منطقه بنوك مثلا وخروج موظفين، عايز اوصله لك من الرغي ده كله ايه، الوقت والمكان. طول ما انت مش لسه ما اتعلمتش يعني ايه اربط الوقت اللي انا فيه بالمكان اللي انا فيه، هتفضل لسه ابو سريع الخطيف. شغل في الزحمه في اماكن محدش بيحب يشتغل فيها حلو، بشرط واحد، ان انت تبقى حافظ المكان ده وساكن فيه اصلا. عايز اقول لك والله العظيم يعني ما برضاش اوري، لان الناس بتسال موضوع الدخل ده، بتقول لك ما ينفعش توري الناس دخلك كده على العام والكلام ده، بس انا والله العظيم البرنامج قدامي اهو، انا صافي الدخل عندي في الشهر لكل كيلو متر 9 جنيه و37 قرش. الرحلات كانت طبعا 10 جنيه، في رحلات اقل وفي رحلات اكتر من 10 جنيه، ولكن المتوسط صفى معايا ال 10 جنيه. والله العظيم يا جدعان سر الشغلانه دي كلها في الوقت والمكان بقى. مش عارف بقى، انت مش قادر تقتنع بالكلام ده، براحتك.